سي سعد بو، سمعناكم بانكم يعني مشرفين على عقد واحد الاجتماع، انتم هاد الناس السود ديال الاقاليم الصحراويه، العيون، بوجدور، سماره، طنطان، كليمين، اساء، نظرا للاقصاء والتهميش اللي كتعانوا منه انتم هاد الجنس ديال البشر، يعني انتم مقدمين على تنظيم واحد الندوة صحفية خلال الاسبوع القادم. يعني تكلم لنا شوية على الحيثيات ديال هذا الموضوع. نحن خاصنا ان شاء الله، احنا هذا الصوت خاصنا نتكتل. الاسم سعد بو رباح. خاصنا احنا هذا لين نديروا واحد اللقاء ديال جمعية اخوك الحرطاني المهمش، والناشد انا لخوتنا هذو السود خاصهم يتحدوا بعضياتهم كاملين، انهم قاصيتهم هذه الدولة، ما عندهم منصب، ما عندهم رئاسة، ما عندهم حتى شي حاجة، وما عندهم حتى الكارطيات، ما عندهم حتى شي حاجة، مهمشتهم الدولة، وبغيتهم يتحدوا بعضياتهم، يا بوجدور يا السماره يا الداخلة كاملة يتكتلوا بيناتهم. وبغينا سيدي نعودوا قياد ونعودوا باشات، اي وجاو كاع الشيوخ وما عطاونا الشيوخ، ما فينا شيخ كيديروا مؤتمر ولا يديروا شي حاجة كيحضروا لا البيض، احنا الكحل كاع ما كنحضروا، مالنا كاع في ذا الوجود، وهذا عيب عليهم، هذا اللي عدلونا. والسلام. انت ربما انتم كتنادوا بالتحرير ديال السود اللي كان هذا. حنا مالو حررنا محمد الخامس 1958 ديك الساعة، ولكن كاين بعض العائلات صحراويه نافذة لحد الساعة، عندهم عبيد وعندهم يعني عندهم عبيد وعندهم كاع واحدين كاع دايرينهم كاع من اعيان ديال العيون، دايرينهم كاع garde corps ات ديالهم، هذا راهو عيب هذا. وكاين كاع اللي دايرينهم هما اللي كاع عبيد عندهم، يطيبوا لهم ويجفوا لهم، وهذا راهو حشومه. خاصنا نتضامنوا مع علي بالخير اللي في موريتان، راه عام دريك في موريتانيا دريك بخير، ها هم متحدين بعضياتهم، يا ويل واحد تقول له انت حرطاني، ويا ويل واحد تقول له انت عبد، وها هو في مناصب زينين في موريتانيا، ومؤيدين هم اللي في هذه الانتخابات الولد عمنا اوباما، تا رانا مناشدينه ومعاهم ومساندينه، ولا نرسلوا لهم اللي رسالة ان مهمشين هنا في الصحراء. وانت عندكم هذا الاجتماع اللي غديروا؟ عندنا يوم الثلاث هنا في العيون. في العيون. شحال تقريبا من اسود هنا في العيون؟ دريك نحن دريك كاينه 40 امراة و40 راجل، ما بغينا نكثروا علينا الناس دريك. لا واش كاين شي احصائيات؟ واش كاين احصائيات؟ كاين شحال من اسود؟ كاين شي 14000. 14000 اسود. 14000، وكاين اللي بعكاكز وكاين اللي بكروس وكاين هذه واش مستافده؟ والو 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 والو، ومهمشينهم كاع ما معتبرينهم عنهم كاينين لا والو والو، كاع ما معتبر. سير ديري داك، سير لاحوم، سير فين ما مشيت. سمعت بانه كاين شي عائلات كيعيشوا الفوق، الناس السود فوق ديك جهة مطرح البلدي الفوق وساكنين فما ما عندهم تبر وما عندهم كاع سكنه، ما معتبرينهم كاع عنهم كاينين كاع. وشنو النداء ديالك انت اللي كنت توجد للناس السود من خلال هذا؟ بغيتهم انا يتحدوا بيناتهم ويتخاواو بيناتهم باش نحققوا المطلب ديالنا ان شاء الله. ان شاء الله. نتمنوا هذا النداء ديالك يوصل لجميع المسؤولين.